بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين. هنتكلم النهارده عن موضوع جديد وهو الارتجاع الصامت. هو في ارتجاع صامت وارتجاع بيتكلم؟ في. تعالى بقى واحده واحده كده ناخدها مع بعض. هو ايه الارتجاع الاول؟ الارتجاع ان الحمض بتاع المعده بيرجع على المريء، وطبعا ده بسببه ايه؟ بسببه ان في ضعف في عضله المريء. طب ده بيؤدي الى ايه؟ يعني يجي يشتكي يقول لك يا دكتور في نار في صدري، في حموضه وحرقان باستمرار في الصدر. ده الارتجاع تيبيكال، الارتجاع النموذجي زي ما بيقولوا. طب ايه الارتجاع الصامت بقى؟ انه العيان يجي باعراض سببها الارتجاع بس من غير الحموضه والحرقان اللي في الصدر ده. ايه الاعراض بقى اللي ايه ممكن يجي بيها العيان بتاع الارتجاع الصامت ده؟ خدها معايا بقى ايه واحده واحده. ممكن يجي لك بتقريع، يقول لك دكتور انا التقريع عندي مستمر، تقريع باستمرار، تقريع باستمرار. ممكن يجي يقول لك يا دكتور انا حاسس ان يكون في حاجه واقفه منع البلع، مش عارف ابلع كويس، واقفه في المريء، زي ما يكون في حاجه ببذل مجهود كده عشان ابلع. يا دكتور انا زي ما يكون زوري مقفول وحاسس باحتقان باستمرار. يا دكتور انا حاسس زي ما يكون في حنفيه سايبه في الحلق من ورا، افرازات كتير، وبتمخض وبتنخم كتير باستمرار، باستمرار. يا دكتور انا عندي كحه مستمره وشرقه. رحت للدكتور الصدريه قال لي انت ما فاكش حاجه، بس انا على طول عندي كحه مستمره وشرقه. يا دكتور انا صوتي مغشلق باستمرار، عندي دايما غشلقه في الصوت باستمرار وصوتي تعبان باستمرار. كل دي اعراض ارتجاع صامت. شفتوا بقى؟ يعني ممكن واحد من الناس اللي بتسمعني دي يكون عنده حاجه من الحاجات دي وعنده ارتجاع ما يعرفش. النحنحه باستمرار كل شويه كده، ده برضه دي من ضمن اعراض الارتجاع الصامت. طيب ايه الحل بقى؟ الحل والله لما بيجي لنا عيان بالمنظر ده، المنظر ده شكله عرض ارتجاع صامت، بنبدا الاول بالعلاج بتاع الارتجاع وبنشوف النتيجه. لو العيان ده اتحسن ده بتبقى اكبر دليل ان الاعراض دي ليها ارتباط بالارتجاع الصامت اللي هو عند العيان ده. طيب لو العيان ما اتحسنش، ساعتها ممكن بقى نلجا للفحوصات، ان احنا نعمل منظار على المعده نشوف الدنيا اخبارها ايه. ممكن نعمل حاجه اسمها بي اتش متري، حاجه بتقيس حموضه المريء، قسطره كده بتركب من الانف لغايه المريء وبتقيس لي البي اتش او بتقيس درجه الحموضه بتاعه المريء عشان اتاكد المريض ده عنده ارتجاع ولا ما عندوش ارتجاع. طيب العلاج بيشمل ايه؟ اول حاجه لو انت وزنك زياده لازم تقلل الوزن، دي نمره واحد. نمره اتنين لو عندك اكلك لازم تظبطه. هنشوف دلوقتي اكلك تظبطه ازاي، بس قبلها لو بتشرب سجاير، شيشه، كحوليات لازم توقف. طيب بالنسبه للاكل بقى نظبط الاكل بتاعنا ازاي؟ نظبط الاكل بتاعنا نمره واحد ممنوع الشطه، الحراق، المسبك، الدهون، السمين، المشروبات الحمضيه. واهم حاجه موضوع الشطه والحراق ده، او زي ما بيقولوا اخواتنا اليمنيين البسباس او السبايسي، ده من اكتر الحاجات اللي بتزود الحموضه. الشوكولاته، المسبكات، كل الحاجات دي تزود الحموضه. نمرة اتنين ما تملاش معدتك على الآخر، عشان لو بقيت معدتك على الآخر ده بيزود الارتجاع. وتلاتة ما تاكلش وتنام بالليل على طول، لازم على الأقل 4 ساعات ما بين آخر وجبة وما بين النوم. طيب ايه تاني؟ ارفع راس السرير، وفي فيديو هحطه لكم في آخر الفيديو ده عن القصة دي، ازاي نرفع راس السرير واحنا نايمين، فدوت من الحاجات اللي هي بتقلل الارتجاع أثناء النوم. طيب الأدوية بقى وضعها ايه؟ طيب في نسبة اللي عندهم ارتجاع بسيط يستجيب قوي للحاجات اللي احنا قلناها دي، لكن في نسبة أكبر تحتاج دايما أدوية. طبعا مش معنى ان انا هاخد ادويه معناه ان انا مش هظبط اكلي ومش هظبط الكلام اللي انا قلت عليه ده. الكلام ده بيسموه الجوز وزاوت سينج، يعني الكلام ده هيتعمل تظبيط الوزن، منع التدخين والكحوليات، تظبيط الاكل ده اساسي، ده شغال. في بعض الناس بقى ده ما بقاش كافي، فلازم احتاج ان انا امشي على دواء. والحقيقه الدواء بتاع الارتجاع اللي هو الدواء اللي بيقلل حموضه المعده ده، في نقطه مهمه قوي لازم تفهموها، ان الدواء ده لازم العيان بياخده مده طويله، وبعض الناس بيبقى مدى الحياه. والحقيقه دايما في شكوى متكرره دايما بتيجي من العيان، يقول لك انا رحت للدكتور، الدكتور شخصه مظبوط، قال له انت عندك ارتجاع في المريء، لكن نسي يقول له اهم حاجه ان ارتجاع المريء ده مرض مزمن، وممكن في بعض الحالات او في كثيرا من الحالات محتاج نمشي على جرعه صغيره مدى الحياه عشان نمنع اعراض الارتجاع دي. فهو ما قالوش الجمله دي، فالعيان
اخد الدواء شهر او شهرين، وقف. انبسط طبعا في الشهرين ده، انبسط قوي كل زي ما هو عايز، وقف الدواء، رجع في الاعراض تاني واشد. فقال لك الدكتور ده وحش، اروح لدكتور تاني. راح لدكتور تاني عامل معاه نفس القصه، والدكتور المظبوط هو اللي هيقول له المعلومه دي، ده مرض مزمن حضرتك هتحتاج تمشي على علاج مدى الحياه. طب ايه علاقه الجراحه بالموضوع؟ هل في علاقه للجراحه؟ الجراحه ما بنستعملهاش الا في الحالات الغير مستجيبه للادويه، الحالات اللي معاها فتق في الجانب الحيوي كبير، الحالات الارتجاع بيبقى شديد قوي، ده اللي بنلجأ فيها للجراحه. والجراحه مش هتمنع خالص ان احنا ناخد ادويه ارتجاع، لكن هتقلل الجرعه او هتقلل احتياجنا للدواء. فعشان كده احنا ما بنفضلش الجراحه دي كاختيار اولي، اختيار ثانوي لبعض المرضى المحدودين. اتمنى نكون استفدنا من الفيديو بتاع الارتجاع الصامت ده. ما تنساش قناه الكنز بتاعتنا دي تخش تتفرج على فيديوهات، في فيديوهات كتيره عن الارتجاع المريء وغيره. تعمل لايك للفيديو ده، تعمل سبسكرايب في القناه وتفعل زر الجرس، عشان عندنا فيديوهات قادمه ناريه وحاجات مفاجآت وحاجات جميله جدا. يعني الحقيقه انا اللي انا ملاحظه بيجيني عيانين كتير في العياده شايفين الفيديوهات وفوجئ انهم شخص نفسه صح. يعني يقول يا دكتور انا شفت الفيديوهات والكلام اللي انت قلته انطبق عليا، انا دي اعراض قولون عصبي، اكشف عليه قولون عصبي فعلا. يا دكتور دي اعراض ارتجاع، واكشف عليه ارتجاع. يعني هو الحقيقه قطع لي نص الطريق، يعني انا ببقى دوري بس ان انا اتيب له العلاج. فالحقيقه يعني واضح الحمد لله ان الفيديوهات دي عملت نتيجه كويسه، والناس بقت تسمعها وتستفيد منها. اتمنى تشوفوا بقيه الفيديوهات، في فيديوهات عليها مشاهدات قليله لازم تشوفوها لانها فيديوهات فعلا قيمه زيها زي الفيديوهات دي واحسن. واشوفكم في حلقات قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.